ركزوا معايا مزيان اخوتي على هذه الطريق هذه. صحاب transport، صحاب الطوموبيلات، ملي تكونوا دايزين من هذه البلاصة هذه، يعني تكونوا ماجين من هذه الجهة هذه البراشمه وطالعين بحالكم في الجهة الفوقانيه الجماعة، الله يرحم لكم الوالدين، احترموا هاد الناس اللي هما ساكنين على الطريق. الناس عندها الحوانات وعندها القهاوي، احترموا الناس. هانتوما كتشوفوا les dos d'âne قداش نوما. ها نتوما ماشي خاصكم les dos d'âne. الناس اللي هما كيدوزوا هنا بالسرعة وكيخليو الغبرة من وراها، ماشي خاصكم les dos d'âne، خاصكم هنايا الحفاري، خاصكم البيار. اقسم بالله الا خاصكم البيار، والله ما كتحترموا الناس. كنشوف بزاف الناس اللي هما كيدوزوا من هنا بالطوموبيلات كيخلوا من وراها من العجاجه، والله ما كيحترموا هاد السكان ولا كيحترموا هاد المواطنين اللي هما هنايا على جنب ال chantier. حشومه وعيب وعاره صاحبي، حشومه صاحبي. انت تا كتقرب للسكان اللي هنايا عاد كتزيد في l'accélérateur، زعما انت راك معلم زعما ولا كيفاش؟ ودابا ملي توصل لهنايا تلقى les dos d'âne هذا و freiner، نعم سيدي، و gratter وتشوف راسك مني غدوز. ولا ما حمدتوش الله على هاد les dos d'âne غنعملوا الحفاري، فهمتي؟ غنعملوا البيار تمايا باش اي واحد يوصل لهاد البلاصة يهبط ما يطلع. حشومه صاحبي، حشومه حشومه. اللي عنده شي قصديره يدوز من هنايا quatrième، هاد الطريق هذه ال quatrième.